كاع الناس كيعرفوا بلي ان اهلا سي حمزه، لان هذا الفيديو هذا ماشي هو هذاك، مزور. ولكن علاش؟ داكشي باش بغينا نعرف. هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا الدكتور الصغير مراد، طبيب عسكري سابق بالقوات المسلحة الملكية، يتكلم معكم من المستقبل، parce que نتوما مازالين ناعسين وحنا فقنا. ديما كنتلاقاو على مسائل un petit peu spéciales ما فهمناهاش. بلاتي، تسمحوا لي غير ندير هاد اللعبة هادي. Donc بغينا غير نفهموا واش واقع في بلادنا، شكون اللي كيضحك علينا. واش فهمتوا؟ شكون اللي كيضحك علينا؟ Donc تلاقينا في واحد حصلنا يعني في هاد la dimension، في هاد البلاد اللي سميتها المغرب. حصلنا حصله خايبه، خوتنا المغاربه، حصلنا واحد الحصله خايبة بزاف. ولو يعني l'ambiguïté والحاجة القبيحة اللي واقع علينا هي طحنا في واحد البلاد عامرة بالخونه، عندنا الاعداء بزاف. البلاصة الجيوغرافيه اللي طحنا فيها يعني غنية بزاف، bon غنية entre guillemets، ولكن ربي سلط علينا يعني اخطر واقبح واخنز، زيد هذه الجملة هذه، اعداء في التاريخ في العالم، هما فرنسا، اسبانيا، اوروبا. قلت لكم واحد النهار، اوروبا بالنسبة للمغرب بحال ال tuberculose، بحال مرض السل، واحد المرض لصق فينا. حنا التاريخ ديالنا ولا الناس اللي عاودوا لينا ولا الناس اللي كنتلاقاو في العالم ولا يعني الكتب ديال التاريخ اللي كدوي على المغرب وعلى، ما عندنا حتى علاقة مع الثقافة اللي دابا دخلوا لينا بلادنا، que ce soit الثقافه، que ce soit الدين، que ce soit العادات، التقاليد، حتى علاقه. يعني بزاف د الحوايج كاين دابا في المغرب ما عندهم حتى علاقة بالتاريخ ديالنا، فهمتوا؟ وهذا الشيء كيبين بلي اننا يعني تمت محاربتنا من عند شياطين يا اخي، شياطين اخوتي المغاربه، شياطين. اليوم بغيتكم الله يجازيكم تجلسوا، اللي يقدر يجلس ويشد شي كريز القهوة او لا اتاي، وخلينا نجلسوا ونهضروا ونتحدثوا في اللي واقع. انا بغيت نهضر مع اسر القوات المسلحة الملكيه، الاسر يعني الام، الاب، الزوجه، الاولاد. اللي عندك اخويا ولا ولدي ولا بنتي عندك باك في l'armée، جلس. الا كنتي محارب سابق متقاعد، جلس. انت اللي غادي نهضروا معاك، لان دابا حنا وصلنا قربنا للنهايه. يعني اللي غادي نقول لكم هي الشعوب. ملي كنقول الشعوب ما بقيناش كنقولوا الشعب المغربي، لان هذا الشيء يمس جميع دول شمال افريقيا. في الاول بدينا بالمغرب، ودابا حسينا بان يعني كي شي حاجة كتوجد لينا، باغيين يشعلوا داك البلاصة هذيك، ما بقاش عندهم شي حل اخر. Donc داك الشمال كله، شمال افريقيا كله، الدول ديال شمال افريقيا كلها غادي تشعل قريبا الا ما عرفناش نجلسوا مع بعضياتنا ونوسعوا خاطرنا باش نفهموا شنو واقع في العالم. وديما كنقول انا الاخوان المناضلين في المغرب، ما تبقاش تشوف غير شنو واقع جراده. لا لا خويا، لا لا، ماشي جراده والريف وطنجه وكازا ودابا تلمسان، الجزائر، تونس. لا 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 لا، هادشي كيمس العالم كله، تداعيات العالم كله كتنزل علينا. نجيكم غير من الاخر، راه درتها في la page ديالي. اخيرا فرنسا العنصرية الارهابيه بالتاريخ ديالها بكل شيء بدات تتحرش بتركيا. درت لكم في la page باش ما نبقاش يعني نضيعوا الوقت. فرنسا تتحرش بتركيا، علاش؟ بزاف ديال المشاكل العالقة بيناتهم. وكاين واحد المشكل كبير هي ان تركيا ما بغاش تحني راسها لفرنسا. راك عارفين انتم التركيين كي دايرين، التركيين ما عندهم حتى علاقة مع المغرب. التركي ماشي النوع اللي يخلي يشوف بنت ولا مراة كتضرب في الشارع ويبقى جالس، ما كايناش. نجيكم غير من هذه وكمل من راسك. حنا طحنونا، وهذا لا يعني بان المغاربة يعني شمايت. لا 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 لا، وجلس معايا الله يرضي عليك. المغاربة رجال، ولكن طحنونا. واش كتفهموا؟ الحرب التي مورست على المغرب حرب ليست ككل الحروب، حرب نفسيه، اجتماعيه، دينيه، ثقافيه، روحيه، اللي بغيتي. يعني اي حاجة فيك ايها المغربي طحنوها. Voilà، فرنسا مولات هذا العقل، وهادشي عرفوا الاستاذ المنجره، ديما نهضروا عليه، parce que هو الاستاذ المنجره اللي قال فرنسا يعني كتعرف تلعب بالعقول. هاد الجملة هادي كتجمع اللي وقع علينا في المغرب، فهمتوا؟ ونزيد المغرب ونزيد الجزائر ولكن المغرب اكثر، المغرب اكثر، ان حنا قرابين وحنا لصقوا لينا الخونة بزاف وليداتي. المغرب كله، كله المغرب، اللي شد المسؤولية في المغرب كله خائن. من الاخر بداها غير من واحد اللي في المدرسة ولا اللي شاد الجامعه، الكليه، يعني العميد، ولا سير السبيطار، ال directeur ديال السبيطار ولا ال directeur ديال ال clinique. هادو هما الخونه. يعني غير ملي كنبداو بهادو كتعرف كل شيء. سير بلا ما نهضروا على الولايه، بلا ما نهضروا على القايد، بلا كنهضر لك غير كيفاش جمعوا وصوبوا علينا واحد العائلات يتوارثون الحكم وطحنوا كل شيء، طحنوا يعني القيم حتى وصلنا لهذا الشيء اللي وصلنا ليه دابا. ودابا هذا الشيء الخطير في الامر هي وصلنا لواحد الدرجه. اين الملك محمد السادس؟ نزيد نعاودها لكم هذه. كنقول داك الحمير، حاشاكم، داك الارهابيين الخونة البلطجيه ديال الشباب الملكي وداك ولاد الحرام بحال عبد الريفي، هذوك ولاد الحرام راه وصل الوقت اليوم اخوتنا المغاربه، راه خصنا نشدوهم هذوك. ما بقيناش نبقاو نطولوا في الدار. وصلنا لواحد الوقت، كنقول لخوتي العسكر، كنقول للناس اللي فاهمين شنو كاين، هاد الخونة يجب خصنا نشدوهم ونضربوا بهم المثل، لان هادشي مشى بعيد. Donc الملك محمد السادس ما كنشوفوش، ما تصاور هنا كاع ما كنثيقوا بهم. الله يجازيكم بخير. التصاور ما تبقاوش، حنا كنشوفوا هوليوود شنو كدير بالتصاور. Donc هذيك التصاور هنا، صور هنا، تصور هنا، ما كنثيقوش بها، لان قلت لكم المشكل ديال الارتجاف الاذيني، c'est-à-dire الا قاس المخ يقدر الانسان هو معاك هو مسكين دايخ، يعني يقدر يشدوه يحطوه في واحد البلاصه، يصوروه ويدخلوه للسبيطار. واش كتفهموا واش كنقول لكم؟ انا كنهضر على كل المسائل الطبيه. اخوتنا المغاربه، دخلوا للانترنت وقلبوا على هذا الارتجاف الاذيني وقلبوا على المضاعفات ديالو. يعني الانسان الا تصاب في المخ ديالو، الله يستر، راه ما كيقدرش يبقى يفكر وما يقدرش يبقى ياخذ يعني التقارير، ويقدر يعني بحال هاد المسائل اللي خايبة ديال البوليزاريو، ديال هادي، ديال كاس العالم، ديال الجراده، ما يقدرش يفكر، ما عندوش، لان مريض. Donc شنو غيبدا يبغى يخدموا به؟ الفرنسيس يبداو يخدموا به. هادشي كيوقع غير ملي كيمرض رب الاسره، كيبداو ولادو: اجي سيني على الورث، سيني على هادي. واش فهمتوا؟ حاولوا تفكروا، الله يجازيكم بخير. Donc الملك ديالنا طالما ما خرجش يهضر معنا هكا، جالس معزز مكرم كيشرب الماء ولا جالس معزز مكرم في المغرب وكيقول لنا شنو كاين وكيهضر معنا، حنا ما كنثيقوا بوالو. اخوتنا المغاربه، ما كنثيقوا بوالو. حنا كنعرفوا بان الفرنسيس يحتقرون الانسان المغربي، حنا هادشي عشناه، وهادشي خص تكون الثقة بيناتنا. نحن كمغاربه يحتقروننا الفرنسيس، كيتمشاو بهذا العالم يعني الفساد. كيدخلوا شي بلاصة يفسدون اهلها، c'est-à-dire شدوا الفرنسيس. وهذه عرفناها غير في كيفاش يعني يختارون الناس اللي كيتحكموا في المغرب. كيجيب شي واحد، حاشاكم، حمار، ولكن كيكون عائلة ديالو يعني من ابا عن جد الخونه، من ابا عن جد خدموا الفرنسيس. وكيجيبوا شي واحد ما عنده حتى علاقة مع الطب كيحطوه وزير، شي واحد حتى علاقة مع العدل كيحطوه عادل، شي واحد حتى علاقة مع وزارة الداخليه، سميتو بحال العميل ديالهم حصاد، كيحطوه على وزارة الداخلية باش يدير لهم المصالح ديالهم. ولكن الفلوس الفلوس، يعني الرشوه، رشي هذا، رشي هذا، رشي هذا، رشي هذا، البلاد كلها كتولي مرتشيه، حتى واحد ما كيبقى يدافع على الوطن. هي هذه المغرب. قول لي واش شي واحد كيهضر على البلاد دابا؟ ما كاين حتى واحد. الملك صافي مسحوه. ملك مرة مرة كيقول لك قال، صيفط، دار، فعل، هضر على فلسطين، دار هادي، دار هادي. فين دار؟ ورينا نشوفوا. ما تقول لي دار، هضره خاويه. ما بقيناش كنثيقوا بهادشي اخوتنا المغاربه، ما بقيناش كنثيقوا مع بهادشي. خوتي العسكر، وصلنا لواحد الدرجة الخيانة في المغرب غير مسبوقه، خصكم تفهموا هذا. واللي خطير في الامر هما انكم نتوما في فوهه البركان، بحال اللي داروا لكم في تازمامارت غيديروا لكم دابا. وهنا غادي نبداو من الاول. شوف اخويا العسكري، شوف اخويا العسكري، وصلنا، شوف، اي شي حاجة نديروها اكثر من هذه راه ما كايناش. صافي، هذه يعني وصلنا للقمه، وهادشي نتوما غادي تعرفوه. كيتقطع ال live، سمحوا لي، هادشي راه ماشي من عندي. Dernièrement la page ديالي ما عرفتش، وصلوني جوج انذارات، راه قربوا يشدوها، عطا الله واد. داكشي باش قلت لكم ما بقيناش نقدروا نتسناو دابا. ما شحال هادي كنهضروا شوية بشويه، النكات، نضحكوا، هذا لا، دابا ما بقاش الضحك. دابا غادي هادو يعني tellement يعني تايقين في راسهم بان المغاربة ما كيسواو ما كيصلحوا، حتى غادي كل مرة كيزيدك، كل مرة زيد هادي، زيد طحن، زيد طحن. ودابا خوتي العسكر نتوما اللي مستهدفين. قلنا الشعب المغربي كالمجتمع، ودابا l'armée، و l'armée كليتو العصا من تازمامارت. قلت لكم هذاك الانقلاب دار على القوات المسلحة الملكيه، ما دارش على الحسن الثاني. الحسن الثاني c'est collatéral، نتوما هما اللي تطحنتوا. فرنسا باش تشد البلاد قالت نطحن l'armée، معروفة هذه، دي باينه. وباش نعرفناهم بصح هي داروا ولادهم، ولاد الخونة على l'armée هما اللي شادينها. القوات المسلحة الملكية مخترقينها وزارة الداخليه، مخترقها البرلمان، مخترقينها السياسيين، مخترقينها البوليس، كل شيء مخترق القوات المسلحة الملكيه. ولاد الشعب كيطحنوهم وولادهم كيحطوهم، هذا يشد هاد ال poste، هذا يشد هنا، هذا يمشي للقصر. هما كياكسيو على القصر، ولادهم كاملين دخلوهم للقصر. يا اما كتلقى ولدو يا اما في الجدرميه، يا اما في البوليس، يا اما كتلقاه في la garde royale، يعني باش ساكت صافي ما كاين والو. يعني شدوا كل شيء وانت باقي طحن طحن طحن. خوتي المغاربه، خوتي العسكر، خصكم تفهموا باننا حنا قبل ما نجيو هنا راه مشينا ادينا القسم في عام 2000. عيت ما نعاودها لكم هذه. مشينا ادينا القسم، دخلنا القصر الملكي ديال الرباط، القصر الملكي يا صاحبي، القصر الملكي. وما دخلش مراد وحده، دخلنا 1000، عرفتي la promotion فيها la médecine، فيها سميتو la garde royale، فيها القوات المساعده، فيها الجدرميه، فيها كل شيء، فيها الهندسه، فيها كل شيء. donc 1000، هذه ال promotion 1000. البلاد اللي كتحتقر القوات المسلحة الملكية ديالها شنو غتقول عليها؟ حنا قلنا لكم داخل القصر في الباب، قال لك حني راسك، c'est-à-dire تكرازا، c'est-à-dire انت كلب. ما يمكنش. هنا تعرف بان الخونة شادين هاد البلاد. donc اخوتي العسكر، هادشي اللي كيدار دابا ما تثيقش. هذه واحد الدولة تحتقر القوات المسلحة الملكية ديالها، اذا ماشي دوله، هذه دولة ماشي دوله. هنا كتبان بان هناك خيانه، وهذه الا ما فهمتوهاش راه ما عندناش كيفاش نفهموا لكم. الا نتوما كتسناو مائدة من السماء راه عمرها لا طاحت، واسمح لي، الله يجازيك بخير. donc فكر مع راسك، هذا الوقت اللي غادي نتوما غادي تبعدوا من العبودية اللي نتوما مستعدينكم فيها. انا كطبيب عسكري امام الله سبحانه وتعالى، وبما انني حلفت ندافع على الانسانيه، انا شاهد بان العسكر يستعبدونكم في الديور ديال les officiers. انا عشت بها هذه. عسكري مسكين دايرين له بحال الكلب حاشاك، وانا شفت هذه، كيصبن كيجفف. هذه بلادك، نقي الجلجلان نقي. الاخريه نقول لكم على الداخله. الداخله ملي كنت انا في الداخله، ال quatrième hôpital militaire، وسولوا عليا، كانت مرت الجنرال كانت عندها ما عرفتش 10 ديال العسكر في دارها، دايرين لهم اكثر من العيالات. ومعروفة ديك مرت الجنرال، ملي كدابز معها شي عسكري مسكين كيبات في الداخله، كيصبح في بيركندوز. معروفة هذه. واش انا كنقول شي حاجة كنكذب؟ هادشي راه بصح. donc كنبغي نقول لكم ردوا بالكم اخوتي العسكر، نتوما اللي فلفوها. الخونة هما اللي كيتحكموا في البلاد، الخونة يتحكمون في البلاد. نتوما اللي كيخلع شي واحد، ما حد كتشوف طبيب بحالي عسكري كيقول لك بوليزاريو من غدا نطعنهم، خاف خاف، يعني غير ارتاح مع راسك. المشكل ماشي البوليزاريو، المشكل شكون اللي اخترع البوليزاريو، شكون اللي صاوب البوليزاريو. وزارة الداخلية هي اللي صاوبت البوليزاريو. اخوتي العسكر، الله يهديكم. هنا كنهضر مع المتقاعدين واللي كانوا متحاربين ولا محارب سابق في القوات المسلحة الملكيه. هاي هذه اللي جمعاني معكم باش كنقول لكم حنا ما on a repris du service، بحال اللي كيقولوا بالفرنساويه. حنا واخا خرجونا من l'armée بواحد الافكار ديالهم، ولكن باقيين عسكر مغاربه. هذه اخوتي المغاربة راه ديالكم، هذه راه ديالكم، هذه راه ديالكم، tenue ديالكم. نحن فيما مشينا شي بلاصة كنحاولوا نهزوكم للسماء، لان هذه الخدمة ديال ال militaire وهذه ديالكم حتى هي. ولكن ولاد الحرام كاع ولاد الشعب جراو عليهم l'armée، كيخليو ولادهم. وهنا كنقول خوتنا العسكر، نتوما اللي خرجتوا من l'armée لان ربي بغى شي حاجه، ربي دخلك l'armée وربي خرجك على شي حاجه. donc ما تقدرش تعرف اللي عند سيدي ربي، ما كيعرفو حتى واحد. انت خرجتي دابا، انت وليتي حر، انت حر، وليتي حر باش توصل للمعلومه. خوتنا اللي في العسكر حنا كنعرفوهم مشدودين في الحبس، هذيك القشلات راه معتقلات، انا كنعرفها هذه. ها الجدارمي شدك من هنا، ها ال sécurité militaire شدك من هنا، ها البوليس على برا، ها ال DST. العسكري مسكين داير غيرها، يتحرك يطحنوه. هذه هي السياسة اللي كتزيد تبين بان القوات المسلحة الملكية اللي شادينها خونه وليسوا مغاربه، وهاد الخونة خدامين الفرنسيس والاسبان. هذه بالطبع اخوتنا المغاربة واخوتي العسكر ما عندوش اللي يحيد لنا شي واحد، وانتم عارفينها. donc هاد المعلومات هذه خصها توصل لخوتنا العسكر اللي كاينين دابا مساكن في الحدود، ما عرف والو ومشدود، ما كاين لا معلومة لا والو. غادي يقولوا زيد زيد غيزيد. or نهضروا على الحرب اللي وقعت مع البوليزاريو شحال هادي. انا شاهد ذاك الوقت اللي وقعت الحرب مع البوليزاريو، كنت انا مازال صغير، دخلنا كاع l'armée. ولكن كطبيب، علاش الطبيب كيطحنوه في العالم، surtout في العالم العربي وقيلا surtout في المغرب و surtout في l'armée ديالنا كيطحنوا le médecin militaire؟ علاش؟ لان الطبيب الا كان مزيان كيكون قريب لقلوب عباد الله. حنا ما كم حنا هكا ملي كيجي عندنا مساكن العسكر كيفتح قلبه، وداك الشيء اللي بغينا. كنسمع العسكري كنضحكوا، هذا كيخرج فرحان. هذه معروفة هذه وسولوا عليا. يعني قبل ودابا وتا مع حياتنا كامله، العالم اللي ربي فتح لنا العالم، لان حنا درنا الطب من قلبنا، ماشي درنا باش نوصلوا شي هدف، من قلبنا باش نخدموا الانسان ونخدموا بلادنا صافي. هذه علاش دخلنا للطب. تلقينا راسنا في واحد الدوامة يا خويا، بحال الا عاقبونا علاش دخلنا ال militaire، وهذه غنرجعوا ليها من بعد. هناك معاقبة اللي كيدخلوا القوات المسلحة الملكيه. شكون اللي كيعاقبنا؟ دول الاستعمار. علاش؟ لان علاش اخويا دخلتي l'armée؟ هضر معايا انت، هضر انت. دخلتي l'armée لانك تبغي بلادك. كتبغي بلادك. داك داخل ديك اللعبة كتقول الا كانت شي حرب رانا الاول. ولاد بن، ولاد بناني، ولاد طريشه، ولاد التاديلي، وداك ولاد الحرام، داك ولاد ديمو. علاش كيدخلوا l'armée؟ باش يستافدوا من l'armée، باش يستافدوا الفلوس. يدخل دغيا كيدخل ولدو الجدرميه، كيعطيوها الدار، الطوموبيل، يعني ماشي داخل باش يدافع على الوطن، حتى علاقه. donc انت اللي داخل باش تخدم على بلادك وباش تدافع على بلادك كيطحنوك. هي اللي وقع لنا ولدي، ومازال انا راه الحمد لله انا شفت، انا شاهد، انا كنشهد لكم. خونا الرياضي كهضر لكم على سرحان، كهضر على الخميسي، كنهضر على ناديه عماروش، كنهضر. انا شفت الناس اطباء عسكريين، ولاد الشعب اخوتي المغاربه، طحنوهم طحنوهم طحنوهم. علاش؟ لان ولد الشعب واقف وراجل، ما كيبغيوش داكشي، كيبغيو غير الكلاب بحال بوعلي، بحال برتول، بحال الكوارطي، بحال داك الكلاب اللي داير بهم ديما، بحال هذا النوع هادو كيبغيوهم تما. اما الرجال ما كيبغيوهمش، هذا راه يطحنك ولا يفرعك بحال اللي داروا سرحان، طحنوه. donc اخوتي العسكر كنعطيكم السميات لان في l'armée حتى حاجة ما كتخبع، غير كنبغي نقول لكم الظرف اللي كندوزو منه. فرنسا هي اللي كتحكم في القوات المسلحة الملكيه، فرنسا هي اللي كتحكم في المغرب. la créativité اللي عندهم ولاد الحرام extraordinaire. c'est un peuple، c'est un état خلاص، من غير انه maudit mais يخطفوا، سمحوا لي على هذا الهضره، يعني طحنا فيهم ولاد الحرام. كنطلبوا غير السلاكين يبعدوا منا. حنا ماشي ديك اللعبه، عمري ما نجي نقول لكم نوضوا لفرنسا دير قتل، لا لا لا، يخطفوا. تقتل فرنسا ونقتلوا من عند سيدي ربي، يبعدوا منا. حنا on veut plus de la France chez nous، ما بغيناش. ملي surtout مشينا للعالم وكنشوفوا بنادم كي داير اخويا، الناس عايشه اخوتي العسكر، الناس عايشه و l'armée في كل بلاصة في les militaires محترمين، كل بلاصة الا المغرب طاحنين لنا ولاد الحرام. علاش؟ علاش؟ هنا تعرف بلي ان ما باغينش العسكري يفكر. هنا هادشي عرفناه ملي مشينا لفرنسا، c'est-à-dire فرنسا العدو ديالها هي تبقى تفكر. انت كيقول لا ما خصوش يفكر، طحن طحن طحن. الا ما لقاش كيفاش دير لك تشريك، هاك الفلوس، غير تسكت غير تسكت. وباش كتشري؟ يا اما بالفلوس يا اما بال nationalité. كتجي هاك ال nationalité، كتولي انت ما كتبقاش عارف راسك واش فرنساوي، واش مغربي، واش انا مسلم، واش chrétien، واش يهودي. كيلعب لك بعقلك، عقلك مفرقع. هي اللي وقع لنا في المغرب اخوتي المغاربه، الله يهديكم. وصلنا لواحد الدرجة خصنا نفيقوا كاملين، on n'a plus le choix، لان هادشي شفتو فرنسا شاعله شاعله، فرنسا هاجت. تعرفوا اخوتي العسكر، وهادشي غتشوفوا في الانترنت، نتوما اللي بعاد تقدر تعرفوه، فرنسا في ازمة ماليه خانقه خانقه، الله سبحانه وتعالى، اقتصاديا، اجتماعيا، اللي بغيتي. وحتى داك la nouvelle génération، هاد الشباب ديال الفرنسيين اللي طالعين، هادو ما حتى هما طلع لهم في هادشي، كيقول لك انا باغي نعيش، انا ماشي شغلي. donc هناك ثورة جاية لفرنسا، ماشي انا الاول قلتها، قالوها بزاف. donc فرنسا انا هادشي شفتو، انا شاهدتو، انا شفت الفرنساوي كيسعى. donc الفرنساوي كيسعى كيقول انا واحد الوقت حسيت، وهذه خوتنا المغاربة كنقسم معاكم هذه المعلومة هذه، حسيت بانني احسن من فرنساوي في فرنسا. وتصور وراه كنتم شفتوني، راه شي حوايج درتها لكم هنا غير باش نقتل لهم العروق. راه ما عرفتش فهمتوا هادشي ولا لا. الطيارة هذا l'aquarium، المهم راك عارف فرنساوي ما بقاش كينعس، كيقول مغربي احسن مني، اش واقع؟ فهمتوا؟ donc فرنسيس ما يبغيوش يشوفونا مرتاحين. الفرنسيس خصو يكحطك، وفرنساوي خصو ما تشوفش، الفرنساوي ما كيحملش تنوض تقول له مثلا انا باغي نكون احسن فرنسا في الطب مثلا. هادشي راه هضرنا فيه، كنقول لك حنا الا شدينا la médecine في المغرب اخوتي المغاربة ما تبقاوش تموتوا لا نتوما لا ولادكم. الا شدينا الطب في المغرب والله لا بقيتوا تموتوا. هذه استغفر الله كنهضر معكم بصح، يعني غنجيبوا les moyens، غنجبدوا الفلوس، l'expérience عندنا، الاصدقاء اللي غيعاونونا في الطب لقيناهم مسلمين، اندونيسيا، ماليزيا، سنغافور وما ادراك ما سنغافور، الناس اللي باغيين الهند، حتى الهند نمشيو ليها les expériences ديالها، نمشيو للصين. اش درنا حنا شي فرنسا؟ شدينا من اوروبا كاع. اوروبا عندهم واحد السياسة خوتنا المغاربة شيطانيه، اللي كيبغي يجيبك عنده باش تشوفه مزيان ويقتل لك العروق. اي واحد surtout من الناس اللي مشاو لاوروبا، انا فرحان وديما كنقول لكم الحراقه اللي مشيتوا لاوروبا ربي اختاركم، لان هزكم من المغرب وحطكم تما لغرض ما غيعرفوا غير الله سبحانه وتعالى، باش تشوفوا انتم شفتوا الناس كي عايشين، شفتوا الناس مرتاحين، ولكن في نفس الوقت ما يبغيكش انت تكون بحال هكا. la preuve بلجيكا، اسبانيا، فرنسا غيجمعوكم ويلوحوكم في المغرب. ما كاين لا حقوق الانسان لا والو. كانت حقوق الانسان وياه واجيو هنا ونعاونوها، لا، ils s'en foutent. هما شنو باغيين؟ باغي تبقى sauvage، باغيين يبقاو يشوفوا المغاربة ارهابيين، باغي يشوفوا المغاربة كيسعاو في السبيطارات وكيموتوا وكينوض فيهم الدود، باغي يشوفوا جراده، باغي يشوفوا جراده جرادين كيهودوا البير، باغي يشوفوا الريفي حمق مسطي، ها هو اسبانيولي، ها هو مغربي، ها هو والو، شعل العافية والغوات وبنادم كيموت بال cancer، لا سبيطار لا والو. ويجيبك الاسباني يصاوب لك الوراق الريفي وما يبني لكش سبيطار في الريف. دابا نتوما كتظنوا كانت اسبانيا باغي تبني سبيطار في الريف ما ديرهاش. وفكر الريفي، فكر، بركة من ديك القباحه وديك تخرج العينين وانا وانت تزبته. افيق معنا الله يهديك، فيق معنا. انتم اللي جالسين في اسبانيا راك نتوما تخونون عبد الكريم الخطابي، وغتجيك بشي شكل راه بصح. ديك اللعبة ديال اجي نصاوب لك الوراق كلها خيانة هذه. انت كتظن فعلا بان المغرب هو اللي فتح الحدود ديالو باش تمشي لاسبانيا؟ واش كتهضر بنيتك؟ واش كتفكر زعما اسبانيا هانيه، المغرب فتح الحدود اجيو اسبانيا تجيبك وتصوب لك الوراق؟ وكنقول لك شنو غادي يوقع من دابا 5 سنين، 6 سنين، الا ما كانت عام عامين، غيقول لك هاك السلاح، سير حرر الريف، وعقل باش تنوض القتيله. وهادشي اللي باغيين وهادشي اللي وصلنا ليه دابا. هناك يعني ازمه. انا كنهضر معاك حيت حنا كنا روافه، راه ما تهضرش على راسك، وحيت والديك عزازين عليا اكثر منك. انت مازال ملي كان الريف كيخرجوا الناس كيهضروا، انا ما كنتش كنشوف في الشباب، في الرجال، كنت كنشوف العيالات والبنات والناس كيفاش هذوك اللي كنخاف عليهم. انت غير راح تنقز، انت ما نخافش عليك، ولكن والديكم. انت كتمشي للريف وتقول لي نوضوا نشعلوها، اش غتشعل؟ وفكر مع راسك، فكر مع راسك، الله يهديك. قلت لك ايها المغاربه، خوتنا العسكر، كاين ازمة اجتماعية وازمة ماليه في فرنسا، ازمة خانقه. الحل ديالهم الواحد يشعلوا الحرب. مشاو لتركيا، جبروا تركيا، مشات بعيد. دابا اردوغان ناض يبزق عليهم بزقه وحده من تما وقيلا غيطحنهم. donc شنو قالت؟ قالت بقاو ليا جوج بغال، الجزائر والمغرب، والسلاح هاك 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 هاك، وشعل البوليزاريو ونبداو. هذه هي السياسة ديال فرنسا اللي غادي يعاونوها الخونة اللي كاينين في المغرب والجزائر. وعقلوا على هذه الهضره. هادشي اخوتنا المغاربة شوية صعيب الانسان يفهمو، ولكن ما بقاش عندنا الوقت باش نبقاو نعاودوا النكات. صافي، دابا كلشي عندكم في الانترنت، كلشي كتشوفوا. خوتي العسكر، كنخاف عليكم. علاش كنخاف عليكم؟ ما كملت لكمش الهضره. ملي كنت في المستشفى العسكري في quatrième hôpital، جا عندي واحد العسكري متقاعد. اخويا، انا ما عرفتش انا علاش الناس كيعاودوا لي المشاكل ديالهم، كيرتاحوا لي. عطا الله. هذا المهم كيجلس كنضحكوا. هذا ماشي داك الطب ديال اجي تعرى هاك سير الدواء، لا لا لا. انا ديما كنشوف الجانب النفسي ديال العسكري مسكين. الجانب النفسي هو المهم عندنا. donc يهضر، جاي مسكين la position، اش غادي جلس، واخا نضحكوا. donc بقى كيهضر معايا هذا متقاعد. قال لي يا وليدي، غنعاود لك واحد الهضرة ما صعيبة ولكن راه بصح. قال لي في وقت الصحراء راه كاين قشالي تباعوا البوليزاريو. اكثر من هذه الهضرة اخوتنا العسكر، واش دابا انا جبتها من راسي هذه الهضره؟ دخلني عليكم بالله، انا هادشي كاع ما حضرت له. انا شنو تقال لي؟ هذه خيانة ماشي عظمى، هذه شي خيانة ما عرفنا هي هذه. donc قشالي ديال العسكر تباعوا البوليزاريو. سحاب لك ما يديروهاش دابا؟ اخوتنا المغاربه، اخوتنا العسكر، فكر لي مع راسك الله يرحم باك. خويا العسكري، عرفت شنو وقع لك انت؟ انت ملي غادي تمشي الا انا كنقول بعدا غتكون هذه الحرب، لان ما كاينش شي حل من غير الا vraiment المغاربة حتى هما ال civils عاقوا وفاقوا ونساليو هذه الحريره من غدا، يعني ندخلوا البرلمان ونساليو هذه الحريره من غدا. ما عاقوش، هذا شنو غادي يوقع؟ غادي نمشيو لهذه الحرب. شنو غادي يوقع؟ العدو البوليزاريو راه هو باين. العدو اللي خطير هو اللي عندك اللور ديالك، gendarmerie، البوليسي، المخابرات، هادو هما الخطر، لان انت كتدافع من نيتك وهو كيهندس لك. غير غيشوف شي واحد يقول لك دفع هاد 100، هاد 500 شدهم بوليزاريو، بيعوا شري هنا، شحال نبيعوا هذا فين؟ ما يمكنش اخويا العسكري انت تمشي تدافع على الوطن، الوطن عامر بالخونه. غير الا فكرتي في هذه بارك عليك، صافي. غير هادي كيجي غير الا دخلتي الفيسبوك غادي تشوف هاد يعني واحد ما نقولوا حرب الاعلام، نقولوا غير الكذوب ديال الفيديوهات اللي كيطلقوا، الفيديوهات اللي ما عندهم حتى علاقة مع المغرب وكيقول لك ديال المغرب. ملي غتهضر معاه يقول لك وهي واش نخلعوا البوليزاريو؟ علاش غنخلعوا البوليزاريو؟ يا كتقولوا كنشريو الفلوس ديال السلاح، حنا معمرين المغرب كله سلاح. فين هو هذا السلاح؟ كاع العالم كله كيجيب السلاح وكيدير défilé باش الشعب يشوف. حنا بغينا نشوفوا ال défilé ديال السلاح اللي شريتو، فين هو؟ كلشي كذوب. الفلوس كلهم طيرتوهم وطحنتوهم نتوما في فرنسا، ما كاين لا سلاح لا والو. هادشي حنا كنعرفوه. الله يهديك، كتضحكوا علينا. انت العسكري كتقتلو وكتشري السلاح، اش كتخور؟ شكون اللي غادي يخدم هذا السلاح هذا؟ اش كتضحكوا علينا ولا واش كتضحكوا علينا؟ كتضحكوا على راسكم. خوتي العسكر، انا كنهضر مع الناس اللي دابا متقاعدين وخارجين من l'armée وكيوصلوا للمعلومه، هما اللي يقدروا يفهموا هادشي. اما العسكري مسكين، قلت لك la position راه ما عارف والو، راه غير يقولوا له زيد غيزيد، ولكن مساكن راه غادي يليحوهم من المجهول. لان المشكل كنقول لك ماشي البوليزاريو، ساهلين ساهلين، هذوك الواحد يطحنهم في نهار واحد. يعني ما المغاربة راه ما يعرفوهم غير سيدي ربي. هذه ما ندخلوش في هادشي. انا كنهضر على اللي غادي يوقع، لان ماشي من مصلحة فرنسا ولا الداخلية خدام دولة المغرب يتسالى المشكل البوليزاريو، وانت كتعرفوه. لان شحال هذه في حرب الرمال، انا غير سمعت قالوا لي، قال لك الناس اللي كانوا les officiers صحاح كانوا داخلين غادي يطحنوا كل شيء، شي واحد عيط لهم قال له لا غير رجعوا، صافي مناقص. انا تفهم. ثانيا نزيد الحضرامي. الحضرامي اخوتي العسكر شكون هو؟ تعقلوا هذا الحضرامي؟ الحضرامي كان واحد جلاد البوليزاريو، كان كيقتل العسكر المغاربه، جابوه خدام الدولة وردوه والي في طنج في المغرب. واكثر من هذه الخيانة هذه، الولات ديال المغرب كلهم بوليزاريو. الا ما تلقى عنده شي خوانه ولاد الحرام كيهرسوا في المغرب. شوف غير المعاملة ديالهم. donc اخويا العسكري، لمن غادي تمشي؟ فين غتمشي؟ فين؟ هادوك ساهلين، قلت لك ساهلين. العدو ديالنا هما اللي كاينين في الرباط. اللي غتمشي للبوليزاريو بحال كتقول لي اسرائيل، الهضرة خاويه. لا. لا لا لا، الصهاينة والعدو راهم في الرباط، ولاد الحرام، البرلمانيين وخدام الدوله. انا تبعوني اخوتي العسكر، غير يعطيكم سلاح جمع ورجع، خليو تما واحد شوية ورجع هاد الكلاب اللي في الرباط ونطحنوا دين امهم. راه ما كاينش شي حل اخر اخوتي العسكر. راه اللي غادي يوقع لكم، انا هادشي اللي تسالوني كنقول لكم اللي شفت واللي شفت. درنا العالم كله وشفنا السياسة كيفاش كتمشى، وشفنا العالم كله كيحترم l'armée، كيحترم القوات المسلحة الملكية عباد الله. العكس في المغرب، ولاد الحرام كيطحنوكم، ماشي معقول. وعينا من غوتوا اخويا، عينا من غوت. ما تلقاش تلومونا ولا تقولوا لنا نديروا ما نديروا. حنا مشينا بعاد. الملك ديالنا اللي ما باينش، هذه اكبر خيانه. فين هو الملك عباد الله؟ فين هو؟ تصاور هذه الهضرة خاويه. بلادنا شكون اللي كيمشيها؟ شكون اللي غيتحكم؟ شكون اللي غيعطيك l'ordre تمشي تضارب مع البوليزاريو؟ غيعطيوها لك الديوان الملكي بعض الخونه؟ لا، ما كاينش من هادشي. كيقطع. خوتي العسكر، انا كنطلب منكم جوج الحوايج. كنهضر دابا مع بلاتي نقيدها هنا باش ما ننساهاش. القبض. انا كنهضر دابا باش ما نطولوش لان هادشي بدا كيقطع، راكم عارفين. الى الاسر ديال الجنود. اسمع اش اولدي، ابنتي، شريفه، الوالده، ولدك في القشله في الحبس، ولدك مختطف بحال مختطف. كنقولها لك طبيب عسكري 19 عام اللي كنشوف، حتى حنا كنا مختطفين، كل شيء مختطف. دايرين واحد الخونة، دايرين واحد استراتيجي، كاع ولاد الناس، ولاد الشعب اللي كيموتوا على الملك وكي كيشدوهم، كيشدوا عليهم، كيبقى الرا الشاشه. donc اخويا شنو الخدمة ديالك؟ حتى حاجه. سول على باك فين هو دابا، فين هو الوالد؟ قال لك l'alerte ما l'alerte، متفقين، ولكن التليفونات يمكن. فين هو الوالد؟ الو الوالد كي داير؟ بخير، مزيان، واكل مزيان، شرب مزيان، الا كان شي حاجة اتصل بينا. الوالدة سول على ولدك، الزوجة سول على ولدك، على راجلك، الاب، الابن سول على باك. راه الناس مختطفين. اللي كيتحكموا في القوات المسلحة الملكية خونه للشعب المغربي. نزيد ناكدها لكم، اللي كيتحكموا في القوات المسلحة الملكية هم عملاء للدول استعمار فرنسا. فرنسا في مأزق، فرنسا ما عندها حتى شي حل من غير تشعل حرب في شمال افريقيا. الا عرفتوا هذه راكم عرفتوها. خوتي العسكر، surtout اللي على برا، لقاو شي حل. انا كنعرفكم دابا، نتوما هما الوطن، نتوما هما الوطن، خوتنا العسكر نتوما هما الوطن. يجب القاء القبض على الخونة والعملاء. بداو بداك ما يسمى ديك ولاد الحرام، ديك عبد الريفي، داك الكلب واللي معاه، parce que هذاك غير بوحدو واللي معاه هادو كاملين شدوهم المخابرات. كيقطع. خوتنا المغاربه، l'armée ها هما الشباب المغاربة المناضلين. الا فهمتوا شنو واقع راه حنا غاديين بينا جهنم. فيقوا، الخونة بزاف، يجب ضرب المثل. شي خائن شدوا الخونه، كنقول لك لقاو شي حل، au moins يبداو يخافوا ولاد الحرام، لان دابا مشاو بعاد. بنادم غير كيهرنط وغادي بينا لجهنم، وما كاينش ال frein، وما كاينش اللي دافع على المغرب، ما كاينش اللي دافع على المغرب. راه كتشوفوا المغرب شكون اللي كيتحكم فيه؟ فرنسا. دابا واش ترضاوها هذه؟ ايوا هادشي اللي كاين. دافعوا على بلادكم اخوتنا المغاربه، دافعوا على بلادكم ودافعوا على ريوسكم وعلى المستقبل ديالكم. راه ديما كنهضروا مع الشباب، الشباب لا مستقبل لكم في هذه البلاد هذه طالما كاين هذا ال système، لا مستقبل لكم. البلاد بغاو يردوها حاشاكم طواليط، وراه ردوها، انتم كتشوفوا هذا الشيء. راه حيدوا حتى الرجولة من الانسان المغربي، لان الحرب التي مورست علينا حرب نفسية ماشي حرب عاديه. راه كتشوفوا بنادم كيموت بالطروفه، واش فهمتوا؟ donc شدوا هاد الارهابيين ولاد الحرام ديال الشباب الملكي، هاد البلطجيه، هاد الكلاب. الشباب الملكي فين هو؟ هضروا على الملك يا ولاد الحرام، فين هذاك عاش الملك ديالكم؟ حتى واحد. باش تعرفكم يا ولاد الحرام مصاوبينكم غير المخابرات والبوليس والداخليه وداك. خوتي العسكر، هذا واحد الفرصه، غير يعطيكم سلاح، النص يبقى تما والنص يرجع للبرلمان في الرباط يتكى على هاد ولاد الحرام كاملين. راه ما كاينش شي حل اخر، راه كنقول لكم، وهذا هما اللي تسالوني الخوت. حرب على الحبس. واحد الحاجة غير كنسول الناس اللي كيفهموا، خوتي المغاربه، حنا باغيين نديروا حرب على البوليزاريو، ياك؟ انت باغي دير حرب على البوليزاريو، وعلاش كتدخل الريفيين للحبس؟ دخلتي الجراديين للحبس، المثقفين بحال المهداوي غتدخلوا. دابا كاين وقت عليها الحرب على البوليزاريو. المهداوي قلت لك اخوتي المغاربة باغيين يديروا حرب على الجزائر ودخلوا النص الشعب المغربي الرجال للحبس. عندكم شي باغي يديروا حرب على البوليزاريو وداخلين النص ديال المغاربة في الحبس، واش عندكم كتفكروا جاتكم عادية هذه؟ المسكين حموده البارح مدخلينه للحبس، علاش؟ السيد كيطلب الخدمه، جاتكم عادية هذه؟ كي غتحارب انت البوليزاريو والمغاربة كلهم ولاد الرجال في الحبس غتحاربهم بهذه؟ وشوف شوف اخوتي المغاربة واخوتي العسكر، غير الا نسيتوا هادشي خصكم تفهموا بان الملك مختطف والخونه هما اللي كيحكموا. ها الخونة شنو دايرين في المغرب، ها انت ها الخونة كيفاش ردوا المغرب. بلاتي بلاتي، ها هما اللي باغيين في المغرب. ودابا تفضحوا، لان حنا بغينا هادو يمشيو يحاربوها. هادو بغيناهم يمشيو يحاربوا البوليزاريو. اخوتي العسكر، ما تنساوش شنو واقع. ها انت، ها انت اسيدي، هادشي هادو هما اللي خصهم يمشيو يحاربوا البوليزاريو. دابا اللي خصو يمشي يحارب البوليزاريو، انا كطبيب عسكري خص اللي يمشي يحارب البوليزاريو بناني، هذاك الحمار، ذاك الفورما د البوطه اللي كاين في طنجه في النعيم، خص يمشي للحرب. طريشه، يلا طريشه، هز داك القد ديالك ومشي تحارب. خص يمشي للحرب، خص يمشي التديري، خص يمشي ديمو، خص يمشي داك الكلاب كاملين اللي دخلوا pistonner. الرجال خرجتوهم وخليتو الشمايت. شكون غتصيفطوا؟ شكون هاد الاطباء اللي غيمشيو تا هما؟ غتصيفطوا ولاد الشعب. وطريشه جالس في الرباط وبناني. اي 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 اي، لا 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 لا، حباس المرقه، احبس اخويا العسكري وفكر ليا مزيان شنو واقع في البلاد. ها هما، ها المغرب، ها المغرب كيف بغاو يردوها. Donc ما يبقاوش يضحكوا علينا. ها donc ردوا بالكم اخوتي المغاربة من الخيانة اللي كاينه، كاينه خيانة كبيره. اخوتي العسكر، نتوما الامل والشباب المغاربة اللي فاهمين واللي عارفين شنو كاين. من غير هادشي راه ما كاين والو. راه كنزيد نعاود لكم خوتي العسكر، ملي غيديوكم راه بحال اللي غادي يلوحوكم يعني un piège، ولاد الحرام، un piège. راك تشوف ديك المخيم ايديم ازديك، العسكر كيذبحوا والجدرمي كيصور من الفوق. اش من renfort كتسناو من هاد الناس؟ يعني انت غتموت والجدرمي غير غيصورك صيفط للدوزيام والامم المتحدة والبيع والشراء. هذا هو بلادنا، راه ما عندناش بلاد. حنا كنزيد ناكد لك اللي قالوا الرجال بحال المهداوي والاخرين، بلادنا ماشي بلاد، بلادنا طواليت دايرين اولاد الحرام الخونه اللي كيحكموا في المغرب، دايرينها الاوروبيين. صافي، الراره الشاشه والسرقة ديال الخيرات ديالنا وطحن مو فرع مو، هذه هي بلادنا. Donc فيقوا اخوتي العسكر، الشباب راه ما كاينش، راه ما تسناش شي مائدة من السماء. ما فك جلدك مثل ظفرك، ما كاينش شي حاجة اخرى من غير هذه، ما كاين والو. هادشي اللي كاين، ما لقيتش شي حاجة اخرى من نزيد في هذا ال live هذا. بحال اللي قلت لكم، ما عندها حتى معنى انت باغي دير حرب مع البوليزاريو كتدخل المغاربة للحبس. هادو المسائل اللي حنا عندنا بالنسبة لهم les signes اللي كنشوفوا كاين شي حاجه. واحد الحاجة بغيت نضيفها، الله يجازيكم بخير المغاربه، وبغيت نهضر مع الاطباء الجزائريين والاطباء المغاربة ولاد الشعب والاطباء التونسيين والاطباء الموريتانيين ولاد الشعب، parce que واحد الحاجة خصنا نتفاهموا فيها، الله يرحمكم الوالدين، c'est très important. بلاتي بلاتي، لان هاد الحرب اللي مديوره، واحد الحاجة مهمة ايها الاطباء الجزائريين والمغاربة والتونسيين، لان فرنسا، الدول المستعمره الارهابية العنصريه، دايرة علينا حرب يعني ديال الذكاء، شكون مطور اكثر من الاخر. خويا الجزائري، خويا الطبيب الجزائري، انا كنشوف اش كيوقع دابا عند الاطباء، باش كنقول لكم نفس المؤامرة على اللي كاينه في المغرب نفس. انا ديما كنفكر بواحد الحاجة خويا الجزائري، وديما كنشوفها بحال هكا. مثلا كاين واحد الانسان خير معايا، هذا سميتو محمد، جزائري، كيفيق مع الصباح، مع 12 ديال الصباح، جزائري ما خدام ما ردام، ما عنده 30 عام، ما خدام ما ردام ما مجوج، ال moral à zéro. كيفيق مع 12 الصباح، كيقول للوالده ديالو عطيني 10 دراهم. ومصاب تكون الام الجزائرية كتسمع والام المغربية والامهات ديال شمال افريقيا. كيقول الام ديالو عطيني 10 دراهم، كيدخل لواحد السيبير كيبقى يعاير في المغرب. كتدخل لكم في راسكم هذه؟ نفس الحاله، واحد المغربي سميتو محمد في طنجه ولا في كازا، كيفيق مع 12 ديال النهار، 30 عام، ما خدام ما ردام ما مجوج، ما حياة عاديه. الام ديالو كتعطيه الفلوس باش يشري الكارو، كيمشي للسيبير ويبدا يعاير الجزائر. واش كتدخل لكم في راسكم هذه؟ هنا باش كنقولوا بلي ان حنا مفعول بنا ايها الاطباء الجزائريين. Vous savez فين فاش وصلنا دابا؟ حنا ماشي مطالبون باش نداويو un corps، جسد، حنا مطالبون نداويو شعب. الخوت، ايها الاطباء الجزائريين، التونسيين، الليبيين، كاملين، نحن مطالبون بتطبيب شعب، شعوب باكملها، لان الفرنسيس والعملاء ديالهم طحنوا الشعوب. Donc هذه اول حاجة كتبين بان هناك مؤامرة علينا، وحنا كنعرفوا بان الفرنسيس.